في مسيرة انطلقت من أمام بوابة النادي الأهلي بالجزيرة، نظم الآلاف من جماهير أولتراس أهلاوي يساندهم العديد من النشطاء السياسيين، طالبوا فيها بالإفراج عن زملائهم المحبوسين. وقد توجهت المسيرة إلى مبنى دار القضاء العالي. كانت النيابة العامة قد أمرت بحبس 25 فردا من أعضاء الأولتراس في أعقاب أحداث المطار، والتي شهدت أعمال عنف بين الشرطة والأولتراس على إثر اقتحام أعضاء الأولتراس صالة الوصول رقم 1 بمطار القاهرة أثناء استقبال فريق كرة اليد بالنادي الأهلي بعد حصوله على المركز الثاني في بطولة إفريقيا. الأولتراس طالبوا أثناء المسيرة ووقفتهم أمام دار القضاء بالحرية لزملائهم، ونددوا بهتاف شمال يمين خرجوا المحبوسين. أيمن دياب، صباح البلد. يعني ببساطة شديدة المنظر اللي احنا شفناه يعني ده لا تشجيع ولا أي حاجة، والمشاهد دي تثير الأسف والخجل بصراحة لما نكون بنستقبل فريق ويحصل المهازل دي. السؤال اللي بيطرح نفسه اللي بيسأل ازاي الحاجات دي تتوقف، هقول لكم بصوا مين ورا أولتراس زملكاوي ومين ورا أولتراس أهلاوي. وأنا عارفة أن القائمين على الأمن في بلدنا وجهات أمنية عديدة تعلم الممولين. ليه ما بتقبضوش على الممولين؟ ليه ما بتقبضوش على رأس الأفعى؟ وأول لما رأس الأفعى تقع الشباب دول هيهدوا، لأن مش هيلاقوا من يمولهم، وهيهدى الشارع المصري بالتالي يعني.